السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله سبحانه وتعالى في قرآنه المجيد: وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض، فلما نبأها به قالت: من أنبأك هذا؟ قال: نبأني العليم الخبير. وقال ابن المبارك رحمه الله: الإسناد من الدين، ولولا الإسناد لقال من شاء وما شاء. زما محترم و معزز، دا خبره پتا سو باندې پټه نه ده چې دین اسلام کې سند او اسناد دا یو امتیاز لري په نسبت د نور امتونو باندې. دی امت ته الله دا امتیاز ورکړی دی چې دوی له دا سند هغه ور نصیب کړی دی. دغه دین اسلام چې څوک تعالی د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث مبارک هغه تعالی نقل د اخبار هغه تعالی کوي، نو سنت طریقه سنت مؤکد مونږ او تاسو دا ګرځیدل چې مونږ او تاسو د هغې نه سند غواړو. نو په دې وجه باندې به زه د خپل استاذ محترم فضیلة الشیخ ابو عمر عبدالعزیز النورستانی حفظه الله د هغه سند تر امام بخاری رحمه الله پورې هغه ز بیان کم تاسو ته. قال: حدثني الشيخ أبو عمر عبد العزيز الوماوي النورستاني حفظه الله قال: حدثني الشيخ الحافظ المقرئ المجود الكبير عبد الحكم بن عبد الجليل المعروف بمولويجي رحمه الله قراءة وإجازة. قال حدثني الشيخين الهمامين الحافظ المحدث أبو محمد عبد الستار الملتاني والشيخ أبو عبد الكريم عبد الجليل الجنكوي رحمهم الله قراءة وإجازة عن الشيخ المجدد الحافظ المحدث عبد الوهاب الملتاني ثم الدهلوي رحمه الله قراءة وإجازة. وحدثني الشيخ الأجل حاكم علي والشيخ المعمر ظهير الدين الرحماني رحمهم الله قال: حدثنا الشيخ محدث الهند أحمد الله الهاشمي البرتابكري رحمه الله. وحدثني الشيخ الحافظ المحدث عبد الواحد الدهلوي رحمه الله عاليا وإجازة عن الشيخ الحافظ المحدث المجدد عبد الوهاب الملتاني ثم الدهلوي رحمه الله. وحدثني الحافظ المحدث شيخ العرب والعجم شيخ بديع الدين شاء الراشدي السندي رحمه الله عن الشيخ المناظر فاتح قديانا سناء الله أمرتسري رحمه الله. 4 كلهم عن شيخ الكل في الكل طالب الحسنيين السيد نزير حسين الدهلوي رحمه الله. قال السيد نزير حسين الدهلوي رحمه الله: أخبرنا محمد إسحاق الدهلوي رحمه الله قال: أخبرنا الشاه عبد العزيز بن ولي الله أحمد بن عبد الرحيم الدهلوي قال: أخبرنا أبي قال: أخبرنا أبو طاهر بن برهان إبراهيم بن حسن الكوراني أخبرنا حسن بن علي العجيمي أخبرنا عيسى الثعالبي الجعفري أخبرنا سلطان المزاحي
أخبرنا أحمد بن خليل السبكي أخبرنا النجم محمد الغيطي أخبرنا زكريا الأنصاري أخبرنا إبراهيم بن صدقة الحنبلي أخبرنا عبد الرحيم بن عبد الوهاب بن رزين الحموي أخبرنا أحمد بن أبي طالب الحجار وست الوزراء وزيرة بنت عمر التنوخية قال أخبرنا الحسين المبارك الزبيدي أخبرنا أبو الوقت عبد الأول بن عيسى السجزي الهروي قال أخبرنا عبد الرحمن بن محمد الداودي البوشنجي أخبرنا عبد الله بن أحمد بن حموية السرخسي أخبرنا محمد بن يوسف بن مطر الفربري أخبرنا أمير المحدثين أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله رضي الله عنه عن أبيه عن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه حذو منكبيه إذا افتتح الصلاة وإذا كبر للركوع وإذا رفع رأسه من الركوع رفعهما كذلك أيضا وقال سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد وكان لا يفعل ذلك في السجود. وقال الله سبحانه وتعالى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.